ليلة واحدة من سنة 62 ميلاد إلى سنة 80، كل ليلة جمعة نطرة عند الحسين تحت القبة. ليلة واحدة ما اجيت، كنت اقرا بالشامية، قضاء الشامية، وتعاجزت اجي ونمت هناك، وبالرؤية شفت سيدتي فاطمة الزهراء مخلي عبايتها على راسي، وقالت لي بهاي اللهجة الشعبية وحق الزهراء، بهاللهجة الشعبية قالت لي ليش ما جيت للحضرة وانا كنت انتظرك؟ اقرا لي. اقرأت لها من الوالدة يا حسين يا ابني، يا ابني، يا من الأهل حق ذبحني.